غير تنسي عليك كاع الوصفات اللي جربتي ديال les pancakes ونوضي جربي هاد الوصفة، راه كيجيو واعرين خطيرين، واحد اللذة فيهم ما يمكنش. وفي واحد le bol كندير بيضة بحرارة المطبخ، وغادي ندير المكونات اللي غادي تلقاوهم اسفل الفيديو بالتفصيل. كنخلطوا المكونات ديالنا غير بالطراب اليدوي. بالنسبة للحليب يكون غير بحرارة المطبخ، ما كنسخنوه ما والو. كنخلطوا كلشي، كنزيدوا البودره ديال الكاكاو على حسب اللون اللي بغيتو، بغيتوهم كحلين بزاف، بغيتوهم شوية، على حسب، المهم تكون نوعية جيدة باش يعطيكم داك اللذة. كنخلطوا كلشي مزيان مزيان، كنضيفوا حبيبات الشوكولا في الاخير وكنبداو كنطيبوهم. بعد ما كيرتاحوا لينا شوية. المهم انا طيبتهم في الحجم الكبير، ممكن ديروا صغيورين اللي بغيتو، نتوما كتحكموا في الحجم اللي بغيتو. فاش كنطيبوهم ضروري كنلويهم في واحد السربيته كتكون حدانا اولا واحد ال torchon باش كيرجع ليهم داك المذاق ديالهم، وكيجيو لذاذ وخفاف، كيجيو روعه بزاف بزاف. كنتمنى تجربوهم، راه كيجيو زوينين، والتزيين راه كيبقى اختياري، كيف ما بغيتو تزينوهم. انا درت لهم sauce caramel و sauce chocolat وحبيبات شوكولا، ممكن تزينوهم بالفواكه، ممكن تزينوا باش ما بغيتو. غنقطعهم معكم هنا، باقيين شي وحدين شوية باقيين سخان. المهم راه كيجيو فنين، كيذوبوا في الفم. كنتمنى تجربوهم وتردوا عليا. ها نتوما الشكل ديالهم كيفاش كيجي خفاف، كيذوبوا في الفم. وما تنساونيش من القليبات ديالكم، وبالصحه والراحة.